والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. اليوم جيتكم افيك دي كيش. عندنا دي ريست انا نديرهم دون اون بواط اللي تبقى عليا باغ اكزومبل ما نرميهاش، نحطها في هذيك لا بواط في الكونجيلاتور ونخليها. كل ما تبقى لي ان بو دو ليغوم نحطهم معاهم، كل ما يبقاو لي سا ديبون جلبانه زاليغو المهم اي ليغوم يبقى لك ما يبقى لكم ما تطيشوش، حطوه في هذيك لا بواط في الكونجيلاتور ومن بعد تقدروا تخدموا به، تعاودوا به ان اوتر غراتان، تزيدوا له فروماج دي زو وحليب وشويه نواد موسكاد وتحطوه مع ان بو فروماج من الفوق غابي وتحطوه في الفور يجي ان بون ريبا. اليوم انا قلت ندير به دي كيش. بون عندنا 250 غرام فارينه، نسيت انا نوزنهم بالكاس، درك نديرو ونقول لكم شحال من كاس. عندنا معاه مغرفه صغيره تاع السكر، الملح حسب الذوق، انا حطيت مغرفه صغيره تاع القهوه وانتوما حسب الذوق. حطيت هنا لا مواتي تاع ساشي دو لوفور حوالي 5 غرام، اون كويير بتيت كويير. وهذا سي دو لو تان سيشي شايح، وانتوما حبيتو تحطوا اي منكه واحد اخر حطوا. انا حطيت هذا واش عندي لو تان سيشي حطيته. درك ونزيد معاهم 4 مغارف زيت، 4 مغارف زيت تاع مغرفه صغيره تاع الماكله، ونص تاع حبه بيض، نص حبه مش حبه كامله، النص الاخر نحطو في لاباغي كيش نص برك، باسكو هنا عندي غير 250 كون تعود 500 غرام يعني نص كيلو، حطوا العظمه كامله. فوالا اللي ما عندهمش الميزان جاني هاد لا كونتيتي، جاتني 2 كيسان كيما هكذا، 2 كيسان عادي، 2 كيسان فارينه يعتبروا 250 غرام، 250 غرام فارينه جاوني 2 فيغ دو سيت كونتيتي لا. نحطوهم يتعجنوا. الاولين ان شاء الله لي تروك سيك فارينه نخلطوا لها لو سكر، مغرف سكر، مغرف سكر، مغرفه ملح، مغرفه لوفور enfin une cuillère 5 غرام ابوبري، مغرفه تاع قهوه لوفور. وهذا سي زعتر شايح، الزعتر شايح وانتم حطوا اي حاجه تنكه لكم. خلطوا هاد لي تروك سيش مع بعضهم، خلطوهم مليح ومن بعد نزيدوا لهم الزيت نص حبه بيض ماش حبه كامله، ولا ميم كونتيتي تاع الماء كيما هكا، كيما درت للزيت لا ميم كونتيتي تاع الماء. ما تكثروش الماء بزاف، يفو با يجيو كم يتلصقوا العجينه، يفو با تكون تلصق. فوالا لا بات عجنتها شويه ماشي بزاف، طلبش بزاف عجين. دركا نحطها دون زان ساشي، بعد ما اون لا بيتري نحطوها دون زان ساشي ونخلوها تركح لو طون دو بريباري لاباري اكي. فوالا كيما قلت لكم هادو سي دي ريست دو ليغوم بقاو لي نطيب ساعات جلبانه، ساعات كل ما نطيبو تبقى لنا هكذا، على بالي ما يحبوش ياكلوا حاجه بايته ولا ساعه 12 تكل الليل. انا قلت لكم ندير اون بواط نحطها في الكونجيلاتور، وشويه اللي يبقى لي من لي ليغوم هذوك ولا لو غراتان ولا اي حاجه نحطها في هذيك لا بواط. وكي تعود عندي بون كونتيتي نجبدها، سواء ندير بها ان غراتان نزيد لها شويه فروماج، شويه دام، بيرسيل، نواد موسكات، باسكو ديجا الملح والفلفل الكحل ما تحطوش باسكو ديجا راهم منكهين طايبين بهاد لي زيبيس. بون نبداو على بركه الله. نحط معدنوس مقطع، معدنوس ça donne un bon goût une bonne présentation aussi. عندي شويه من البولي هكذا اللي يبقى لكم، بولي من العظم ولا تنحيوه، بقى لي شويه بولي. نزيد معاهم كاس من الصغار، اما سي دي فيغ موطارد صغيرين، ان فيغ دو لي، ان بتي فيغ برك هكا صغير، ولا شتا فنجال ولا وحده تاع لو كافي، اون طاسه كافي، ولا ان فيغاتي، ان بتي فيغاتي حليب، فروماج اللي عندك غابي ولا بورسيون ولا اي فروماج حطوه اي فروماج اللي عندكم حطوه. انا حطيته هنايا دو فروماج غابي، ونحطو
زوج حبات بيض، وهذاك النص اللي بقى لي على لاباط اللي درتها تاع في لاباط. فوالا نزيدو شويه نواد مسكاد، حبه جوز الطيب، نواد مسكاد. سمحوا لي ساعات دير لي الهضره كي نقعد نسبليكي، باسكو كاينين دي مو بالعربيه نحوس عليهم باش نلقاهم. بون لا نواد مسكاد يفو غابي جوست ان بتي بو. فوالا جوست ان بتي بو. خلطوا هذاك لو ميلانج هكا، خلطوه مليح ما يظهرش خلاص بلي سي دي ريست. لازم ما نطيشوش، نستحفظوا على نعمه ربي سبحانه. يفو با نطيشوا الماكله هكذا، ولا سام في مالو كور دو فوار ماكله تطيش الوغ كي يا دي جون كي كريف لا دال. دونك هام سي دي ريست. من بعد ندير معاكم لا كيش، انفا دي موا لي كيش. حابه ندير دي كيش انديفيدوال، واللي عاد تحب ديرها كبيره ديرها كبيره. كل واحد انفا كل واحد وليبغا لوي de faire ce qu'il veut, soit des petits moules individuels, soit vous faites un grand moule en forme de tarte. Voilà, دركا راح نديرو des légumes sous forme de galettes. هكا كويرات صغار، des petites galettes en légumes. رافقوهم بواحد لا كويس، او وريتكم ديجا كيفاش اون لا ديزوس، كيف نديزوسيو لا كويس. ويبقى لي العظم تاع لا كويس، وهذاك السلسول تاع لو دو تاع الدجاجه. هذا هو اللي ندير به اون صوص، اون بتيت صوص بلانش. نحطو معاهم البصل والثوم، زوج معارف زيت، ملح وفلفل الكحل بيان سور، وشويه ما يسخن باش من بعد نسقيهم جوست ما يغطي لو بولي. فو با تكثروا بزاف الماء. هذا نديروا له الملح والفلفل الكحل، ما نديرو فيه والو غير هكا ملح فلفل الكحل، ونروليوه في البابي فيلم هكذا. البابي فيلم نروليوه هكذا، ونحطوه يفور، نحطوه في كسكاس dans un couscousier يفور. لكان عندك المهم في الدار عندك واحدة بطاطا، واحدة كاروت سنارية، واحدة قرعة ولا جريوات ولا كورجيت، اون كورجيت، اون كاروت، اون بطاط، درك تشوف واش نديرو بهم. نبداو على بركة الله. نربيو هادو كامل، لا نربيوهم ونرجع لكم. بعد ما ربينا هذيك لا كاروت الكورجيت والبطاطا، نحكمو نعصروهم مليح، مليح من الماء. نعصروهم ونحطوهم دون ان سالاديي. نزيدو عليهم حبه بيض، ان اوف، زوج معارف فارينه، فلفل كحل، كمون، ملح وكركم. الكركم والملح والفلفل الكحل حطيتهم مع لو بولي، ما حطيتش غير الكمون نحطو غير هنا. ومن بعد نعصرو هذوك نلموهم مع بعضهم ونديروهم دي بتيت غاليت. فوالا هاو بعد ما عصرتهم واش نحيت منهم ماء هكا. نحطو هذوك لي زيبيس قلنا كركم، فلفل كحل، كمون، ملح، كركمه، بوافغ نوار، كومان اي سال، شويه مش بزاف، كل واحد حسب الذوق. نزيدو معاهم زوج مغارف فارينه ونف حبه بيض. استعملوا يديكم نضاف بيان سور بعد ما نغسلوا يدينا مليح. فوالا نديرو ان بابي سولفيريزي ولا حط شويه فارينه في بلاطو باش ما يلصقولكش برك، باش من بعد كي تهزهم هادو نديرو كويرات صغار
كيما هكذا هكذا، ونحطو شويه زيت برك، ما نكثروش بزاف، شويه برك زيت، شويه ابان ما هكا برك يقيس، ونقليوهم. ديزولي سامحوني نسيت نقول لكم المعدنوس، نسيتو خلاص راح من بالي. فوالا هاني زدتو معاكم دركا نخدم بيدي. فرشت البلاطو بشويه فرينه باش ما يلصقوليش، ومن بعد نعقب لي بتيت غاليت، نعقبهم في لا شابلور اونيكمون في لا شابلور، ونعقبهم شويه زيت، با بوكو، شويه برك زيت ماشي بزاف، مغرفه ولا زوج برك ماشي بزاف. الفو با لي بلونجي في الزيت، نحمروهم لي دو كوتي. انا لي كونتيتي هادو اللي نمد لكم من 3 حتى 4 بيرسون، وانتوما ضاعفوا الكميه الا كان عندكم بلوس. انا جو فو دونتري توجور لا كونتيتي دو 3 4 بيرسون. دون لو كا وين يا بوكو بلوس دو ممبر في لا فامي، ديروا لو دوبل، او لي دو اون كاروت ديروا دو كورجيت دو باتات. بصح كون طيبوهم مع حاجه ما يكفوش، بصح كي ديروا لهم العفسه هذه راهم يكفيوكم ويجيو بنان ان شاء الله. بعد ما يتحمروا لنا هذوك لي بتيت غاليت، عقبناهم درنا دي بتيت غاليت، حطينا فرشنا الفرينه باش ما يلصقوش، ولا سينون ديريكتومون من كيما تخدمها بعد حطها في لا شابلور ودير لها شويه زيت في المقله ما تكثرش وقليها، ولا حطها كيما درت انا في لا فارين باش ما تلصق لكمش في البلاطو. ومن بعد هزوه حطوه في لا شابلور، فورمي دي بتيت غاليت، حطوهم في لا شابلور وحطوهم يتحمروا في المقله شويه، يتحمروا ماشي يتقلاو باش ما يشربوش الزيت بزاف. فوالا لا كاروت، اون كاروت، اون كورجيت، اون باتات، وحده بطاطا، وحده كاروت، وحده كورجيت، داروا لي بسم الله 2 4 6 7 7 غاليت، 7 غاليت، 7 وحدات. وانتوما شوفوا على حساب العائله. هذاك لا كويس دو بولي اللي حطيناها في بابي فيلم وفورناها، دوك نزيدو نعقبوها في المقله ونعقبنا هادو، تزيد تتحمر لنا شويه. دركا لاباط تاعنا اكيش اون فالي طالي، حطيت فوقها بابي فيلم هكا بور نو با فير ديريكتومون، كواك سي بروبر مي جو بريفير هكا خير باش ما نزيدش لا فارين، باش ما تشيحناش لاباط. فوالا با ترو فين. فوالا نديروهم في لي بوتي مول ا طارت ولا كيش. فاصون هادو نستعملهم بور لي فون دو طارت انديفيدويل، سوا سكري ou bien salé. نمشيوهم مليح مع هنايا لي كوتي هادو. premièrement ça donne une forme, une décoration, ou deuxièmement ça va les aider à se maintenir, ما يطيحوش، ما يسافيش با في لا كويسون. نخربوهم هكا avec une fourchette، نديرولهم avec une fourchette. ومن بعد انا عندي دي بتي بو دو بابي كويسون، اللي ما عندوش يدير الومنيوم، ما كانش يحطو ديريكتومون سوا لوبيا ولا حمص، سي جوست باش ما بور ايفيتي كو لا بات غونفل ودير هذوك لي بورسوفلور. فوالا انا نخبيهم ما نرميهمش، نحطهم في بواط. ها عندي ديجا اللوبيا مستعمله ديجا، ونفرغ هكا، نحطهم يطيبوا 15 مينوت بلون.
15 minutes à blanc. الفور à 180 دوغري. نحطهم يطيبوا هكذا وحدهم بلا ما نحشيوهم بلا فارس هذيك لا بريباراسيون لا بارايا كيش. 15 minutes à 180 دوغري ومن بعد نرجعوا. فوالا بعد ما طيبنا لي فون دو تارت تاع اون فا لي فون دو كيش ا بلون خرجناهم حطينا لهم لاباغي ونزيدوا لهم الفرomage رابي من الفوق. وهذاك اللي بقالي نديرو دون ان مول. نحطو دون ان مول نقدروش نزيدو نديرو في الكونجيلاتور صاي خلاص خرجناه. نديرو دون ان مول هكا نحطلو دو فرomage رابي. وانتي كنتي استعملتي نتا ولا انتي كنتي واستعملتيو دي ريست دي كيش اي ان غراتان نرجعوهم دركا للفور بوندون اون دمي اور ا 40 minutes. فوالا لو روبا تاعنا راهو بري. بلوز ايكونوميك كو سا ما كانش. avec une carotte une patate une courgette درت لكم ان بلان. هذا لو بولي بعد ما فورناه وعقبناه شويه في حمرناه شويه في المقله ونقلينا هاد لي ليغوم تاع البطاطا والسناريه والجريوات كاروت باتاتي كورجيت حمرناهم هما الاولين. ومن بعد قصينا هذاك لو بودان تاع لا كويس قصيناه زدنا حمرناه في الزيت هذاك بعداك درنا له بتي ديكوراسيون. لو بولي هاوديك لي ليغوم هنا une petite décoration de rien du tout pour rendre le plat joli. هادو سي لي كيش سون بور وفيهم لي ريست اللي كنا مخبيينهم في الكونجيلاتور زدنا لهم فروماج ولي زو فروماج مع لي ريست كي تي كونجلي. درت بيهم دي كيش 250 غرام زوج كيسان تاع فرينه جاوني 8 وحدات تاع كيش 8 كيش. وهذه لاباغي كيش اللي بقالي كوم جو نو بو با لو ريميتر في لو كونجيلاتور زدت له فروماج من الفوق صبودريتو بالفروماج من الفوق حطيتو يطيب. دركا هذا بربي ان شاء الله نزيد له اون سالاد او بيان اون سوب وعندي عشايه واجد. هادو الغدا هذا العشاء افيك دي ريست ان ريان دو تو. هذه لا صوص حطوها هكذا من الفوق واللي يحب يزيد يزيد. باش نقول لكم شهية طيبة. إلى الملتقى إن شاء الله. مع السلامة.